الو. الو عسلامة. محمد. oui خويا، عسلامة. محمد حلمي. اي. محمد حلمي جليتي. اي. تسكن في سكرة. اي. اي يا معلم، ايش تعمل في حياتك محمد؟ نخدم. شنو تخدم؟ في شركة تأمين. تأمين، وانت امين؟ تأمين، انا امين بالطبيعة. اي عاد انت حلمي، عاد ما تبداش تدخل بعضك من تو، مازال جايك الحديث. مغروم بالكورة محمد حلمي؟ اي. باهي، شكون جمعيتك المفضلة؟ Espérance. و ليه نحكي في العالم، في العالم. في العالم، ايطاليا. ايطاليا، انت تحب تشجع ايطاليا، واضح واضح. انت جاوبت على السؤال نتاع سي العياشي ولا عصام جمعه الجمعة اللي فاتت؟ اي بالطبيعه، سي العياشي ولا عصام جمعه. سي العياشي هو اللي ماشي. اي. فهمت. وانت وين ماشي؟ ان شاء الله كان سهل ربي البرازيل. مالا هاك ربحت معانا باش تمشي للبرازيل. وليه وليه. شو اسمك تو؟ شو اسمك؟ امين ولا محمد حلمي؟ وين تسكن؟ وين تسكن؟ وين تسكن؟ بسكرة. وين تخدم؟ وين تخدم؟ نخدم في شركة تأمين. صحيت، معناها امورك واضحة، ما تصدمتش، لاباس معناها، لاباس. لا لاباس لاباس. فرحان زعما تخلط على ماتش ايطاليا غاديكا؟ ان شاء الله، وهو يقول لي ماتش اسبانيا والشيلي. ماتش اسبانيا والشيلي، صحيت، franchement انت تامين على الاخر يا محمد حلمي. باهي مهدي، كان نحب نربح انا كيما حلمي كيف نعمل؟ انت زاده تنجم تشارك وتربح مع كوكا كولا وتدبر ماشي البرازيل باش تتفرج في ال coupe du monde غاديكا، ساهل برشا، اشرب كوكا كولا ساعة حاجة اكيد. ومن بعد تجاوب على السؤال نتاع الجمعة اللي الجاية، اللي باش الجمعة هذه plutôt، اللي يقول وين باش يتلعب ماتش النهائي لكاس العالم فيفا 2014. ابعث SMS فيه E1 على 85 890 لو كان تقول ملعب رادس، والا ابعث E2 على 85 98 زاد لو كان تقول ملعب ماراكانا. وان شاء الله الزهر يكون معاك. يا رحمه. يا رحمه، كيما محمد حلمي جليتي اللي مازال ربح معنا، نعاودوا نقولوا له مبروك مرة اخرى. مبروك. مبروك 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 مبروك. يا سمعنا زغريتا.